بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم البنات كيما راكم تشوفوا راني خدمت القندوره البابا العزيز، نقول له تلبسها بالصحة والهنا. خدمتها له في العيد في القماش يقولوا البراده البنات، وطرزتها له بال marron كيما راكم تشوفوا. فيها هاد الطرزه كيما راكم تشوفوا البنات، فيها الطرزه، وطرزت له ال col وطرزت له الذرعين، ودرت له la fermeture هذيك تشوفيها ceinture باش يحل. والذرعين كيما راكم تشوفوا خدمتهم بال sautage عادي البنات، فصلتها كشو راح نفصل قندوره. ودرت له واحد الجيب هنا على الجهة ال côté هذا، وزدت درت له الجياب زوج على les côtés في زوج، voilà كيما راكم تشوفوا. ودرت له sautage داير ساير، و même في القدام درت له ال sautage، voilà البنات باش يصلي بها نهار العيد. voilà البنات شوفوا، ان شاء الله يعجبكم الموديل هذا. ومن بعد البنات نزيد نوريكم قندورة اختي واش لبست اختي نهار العيد. نقول لها اختي العزيزة تلبسيها بالصحة والهنا. voilà طرزتها، شوفوا الموف بالقطيفه، mauve طرزها بال bronze وبال bleu roi، وفيها واحد les fleurs كيما راكم تشوفوا في ال bleu roi، وسمسمتها كيما راكم تشوفوا. والذرعين تاعها نص بالقطيفه ونص ب la mousseline، voilà البنات. ودرت لها les strass كيما راكم تشوفوا. voilà البنات شوفوها خرجت تحفة ما شاء الله. هو style تاعها style robe، وجاي style robe وجاي طرزتها معمره على الصدر كيما راكم تشوفوا، والتسمسيم تاعها جا خفيف ظريف كيما راكم تشوفوا البنات. ان شاء الله يعجبكم ثاني هذا الموديل. راهو البنات même في la crêpe، يصلح في la crêpe، يصلح وتبدليها غير الذرعين. والبنات ونزيد البنات حبوباتي نوري لكم واش لبست في العيد. انايا لبست هذا البنات style قفطان ماهوش مطروز، مخدوم ب les pierres البنات. دركا انا ما ماشيش بزاف الطرز، وكيما نقولوا شبعت منه. دركا راني نلبس غير style simple ب les pierres. هذا خدمت شغل style قفطان، خدمته بال galon وب les pierres كيما راكم تشوفوا، جاني تحفة البنات. voilà ودرت له شقه صغيرة من القدام. Voilà هذا même بنات ما يصلح حتى في العيد، يصلح حتى في اي مناسبة، خفيف وتروحي له تزيدي تلبسيه بالحزام. انا ما نشيش نحزم، درت له الحزام تاعو. والبنات كيما راكم تشوفوا ان شاء الله يعجبكم موديل تاعي اللي لبستو وبلا ceinture. شوفوا البنات يجي تحفة، يجي large وباهي، وال col تاعو شوفوا جاي col bateau روعه البنات. البنات ما عليا غير نقول لكم في امان الله وفي فيديو جديد ان شاء الله.